بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني في الله، في حلقة جديدة على قناة المعلم. سنتطرق في موضوع اليوم إلى كيفية تركيب قالب المحترف 2016 مع إجراء كل التغييرات عليه. نبدأ على بركة الله. نذهب إلى المدونة الخاصة بك، مدونة خاصة بالتجريب. هذه المدونة ادخل إليها، ثم اضغط على قالب، ثم تحرير HTML. تخرج لكم هذه النافذة. اضغط على الزر الأيمن للفأرة، ثم تحديد الكل، امسحها، ثم اذهب إلى قالب المحترف. لدينا أيضا قالب مدونة حوحو. ستجدون الرابط الذهاب إلى القوالب تحت الفيديو الخاص بي مع الشروحات مع كل شيء. هو نفسه نعدل على قالب مدونة حوحو أو قالب مدونة المحترف، هو نفس الشيء فيما يخص التغيير، فيما يخص التزواق تاع الموقع فقط. نذهب إلى قالب مدونة المحترف، فتح بالمفكرة العربية، نفس الشيء. اضغط على اليمين، تحديد الكل، ثم نسخ، ثم اذهب إلى المدونة الخاصة بك واضغط على لصق، ثم حفظ النموذج. لقد تم حفظ النموذج. نضغط على عرض المدونة ونذهب إلى التخطيط لكي نعدل عليه. نرى المدونة لم تخرج بعد. المهم نضغط على التخطيط، تخرج لكم النافذة. ها هي نافذة التخطيط. نترك كل شيء موضوع هنا. المهم نرى لم تخرج بعد. المهم سننتظر حتى تخرج المدونة. هذه هي المدونة إخواني في الله. انظروا مدونة المحترف. أنا وضعت فيها بعض المقالات. المهم نذهب إلى التخطيط. هنا يكون السوشيال ميديا. هنا من توب، نذهب إلى من توب، وهو ما يوجد هنا. ما الذي تريد أن تضعه هنا؟ نضع أي شيء. عدد المناصب نضع مثلا 2. اسم الموقع نضعه توب 1. إضافة ارتباط نضع توب 2. إضافة ارتباط. كيف نجعلها؟ نذهب أولا لنراها في المدونة، ثم نعود عرض المدونة مرة أخرى. يعني ها هي. نذهب مرة أخرى إلى التعديل على شيء آخر. هنا نعود أيضا إلى المدونة. نسيت شيئا. انظر لما نضغط على توب 1 نذهب إلى أوبوت. لا يوجد أي رابط. لا تذهب إلى أي صفحة. لكي تذهب إلى صفحة أخرى على مدونتك نضغط على تحرير. نذهب هنا. أنا لدي معي هنا رابط سأضعه لكم على مدونة خاصة بي. نسخ هذا الرابط. عند نسخه قم بوضعه هنا ومكان الحلقات.
اكتب مثلا توب واحد كما عندك أنت. اضغط حفظ ثم حفظ ثم نعلن هنا حفظ التغييرات ثم اذهب أعود تحديث الصفحة ثم اضغط على توب عفوا توب دو. اضغط على توب دو انظر سيرش لابل توب توب هنا توب دو. سبحانكم بالله انظر لقد أخذك إلى موضوع خاص بك. عفوا وضعت مدونتي الخاصة. سبحانكم بالله سأعود. أهلا بكم مرة أخرى. سمحكم بالله على الخطأ الذي حدث. انظر هنا مدونة بروف بتعديله قمت بتعديله انسخها ثم اذهب إلى هنا إديت توب دو هنا توب دو إديت قم بلصقها هنا في مكان حلقات. قم بكتابة توب دو عفوا عرض المدونة. استسمحك بالله مرة أخرى. اذهب إلى توب دو انظر لقد تم تعديله امتياز. توب دو انظر قد دخل إلى صفحة خاصة بك. لا علينا نذهب مرة أخرى للتعديل. سنقوم بالتعديل هذه المرة على نذهب إلى مين ميني ونضغط على تحرير ثم نضع عدد العناصر هنا. هذه سنعدل على هذه هنا سنضع تقسيمات هنا. نذهب إلى تعديل عدد العناصر مثلا 3. هنا نضع من ونضع الرابط الذي أعطيتكم إياه نفس الشيء نضعه هنا ثم إضافة ارتباط. يعني نحن نضعه كما نريد لكي يضيف الارتباط فقط وأنتم ضعوا الرابط الذي قدمته لكم ووضعناه توب دو. ثم هنا دو و تري إضافة ثم نضع ضغط على حفظ الحفظ ثم حفظ تغييرات أعد تحديث الصفحة. انظروا هنا لقد تم إضافة فيما يخص انضم إلى أزيد من 40,000. نقوم بنسخ الكتابة الموجودة هنا. ونذهب إلى هنا نصعد إلى قالب نضغط عليه ثم تحرير HTML ثم نضغط هنا ونضغط على كنترول F لكي تخرج هذه العلامة هنا للبحث. ثم نقوم بوضع انضم لأكثر من 2000 معجب عبر صفحتنا هنا ونضغط على OK. انظروا انضم لأكثر من 2000 معجب على صفحتنا على الفيسبوك. نقوم بإزالتها أو تغييرها. يعني نقوم بتغييرها ثم نضغط حفظ النموذج
أقدم الحظ. نذهب إلى المدونة، نقوم بتحديث المدونة. ننظر هنا سوف يتم تغيير هذه الكلمة. نكتب 1000 صفحة هذا فيسبوك. انضم لأكثر من 1000 صفحة في هذا فيسبوك. لم نقوم بنزع الكثير. المهم أنت قم بنزع الكثير، سأقوم بنزعها كليا لكي تتحقق. تابعنا على يوتيوب مثلا، تابعنا. وقد قلت في هذا الفيديو تيدو هاتنا، يعني تي هاتنا، نجد الكلمة هذه فقط. انت تابعنا على يوتيوب، وهنا قم بتغيير هذا الرابط إلى قناة خاصة بك. وهنا انضم إلى أزيد من 1000. على تويتر قم بوضع تويتر خاص بك هنا، وهنا اكتب ما تريد. انضم إلينا عبر جوجل بلاس فقط 33,000. قم بنزعها ثم اكتب هنا رابط خاص بك على جوجل بلاس. وهنا أيضا بالنسبة لفيسبوك انضم إلى عدل عليها ثم وضع فيسبوك خاص بك هنا، رابط خاص بصفحتك على الفيسبوك. هذا كل شيء. نذهب إلى المدونة، نقوم بتحديثها. يوتيوب، احنا قمنا بتعديل، تابعنا على يوتيوب حيث أكثر من 1,000,000. هاتنا، انظر لقد تم التغيير. أنت ضع تابع قناتك الخاصة بيوتيوب، اكتب اسم قناتك كما تريد وقم بالتغيير على الباقي. هنا دو بروف نفس الشيء، قم بنسخها. نذهب إلى هذا الصندوق، قم بلصقها هنا واضغط نعم دو بروف. هاي قم بمسحها، قم بمسحها هنا واكتب RU مثلا حفظ النموذج. ثم اذهب إلى تحديث الصفحة بالبروف. انظروا هنا لقد تم كتابة RU. المهمة هنا مقالات انترنت، قم بتغيير عليها نفس الشيء. نسخ التسميات هنا نفس الشيء، نسخ هذه وقم بتغييرها. اشتراك هنا قم بتغييره نفس الشيء. نذهب ما زال شيء آخر لم أقوم به تعديلات. هنا إضافة سلايدر. أنا أحدد راندوم بوست، نسخه ثم الذهاب إلى التخطيط ثم الذهاب إلى سلايدر هو انترو بوست. من انترو بوست اضغط على تحرير. أستسمحكم بالله، أستسمحكم بالله على الإطالة. ثم قم بنسخها هنا واضغط على حفظ. ثم قم بتحديد الصفحة، ستجدها يظهر لك هنا. خلاص ستجدونه هنا عند وضع مقالات خاصة بكم أو الفيديوهات. هنا دو بروف الصورة، فيما يخص الصورة كيف يتم وضعها. الذهاب إلى تخطيط ثم نذهب إلى هيدر ثم اختيار ملف. أنا وضعت هذه الصورة خاصة بمدونتي. انظر لقد تم وضع هنا الصورة. ضع بدل من العنوان والوصف ثم حفظ ثم تحديث المدونة. سيتم وضع. انظر هنا هيدر كبيرة جدا، الصورة كبيرة جدا. يمكن أن توضع صورة صغيرة. المهم إلى هنا لكي لا أطول عليكم.
أستسمحكم بالله على الإطالة، وإلى اللقاء إن شاء الله في مواضيع أخرى. لا تبخل علينا بالمشاركة في قناتي والإعجاب بالفيديو إذا أعجبك لكي تدعمني. الرجاء المشاركة في القناة لكي تدعمني ولكي أحس بأنني أقدم الأفضل، لكي أقدم إن شاء الله الجديد لكم. استودعكم الله في أمان الله في حلقات أخرى إن شاء الله. سلام.